واش تيك توك كي converti بحال انستغرام ولا يوتيوب الا بغيتي تجيب منه مبيعات؟ على حساب اخويا ال produit. شوف، هاد اللعيبة خصنا نهضروا عليها الاخوان، هي مهمة بزاف. دابا خويا، قبل ما تفكر انك دير عندك شي produit وبغيتي دير ليه الاشهار، بغيتي تبيعو يا في المغرب يا خارج البلاد، راه ما تنجيوش اخويا ونشدو produit ونبيعوه. ماشي تنشد produit ندير ليه فيسبوك Ads ونبيع، غلط الاخوان، ماشي هكا تنخدمو. تيخصك اخويا قبل دير l'étude de marché، خصك تعرف ال marché اللي غتبيع فيه، تتك دير étude de marché عاد كتبيع ال produit. باش نشرح لك اخويا واختي هاد l'étude de marché، انت بغيتي تبيع واحد l'article مثلا، بغيتي تبيع واحد l'article في ميريكان، بغيتي تبيع سيدي انت مثلا شي اكسسوار ديال البلاي ستيشن، صافي، هادشي اللي بغيتي تبيع. انت بغيتي تبيعو في ميريكان، خاصك بعدا هذيك ميريكان تشوف بعدا اولا، تشوف في هذيك البلاد اشنا هي الفئة العمرية اللي انت غادي بعدا الفئة العمريه. انت مثلا هذيك l'article، المهم انا هذيك l'article مثلا، المهم حنا هو واخا ال PS تيلعبوه حتى الكبار، ولكن على انتم سدوني على قد عقلي، حنا نقولوا البلاي ستيشن، télé-jeu، داكشي اللي كيلعبوا به الدراري. الفئة العمرية اللي كثيرة تما، ما يمكنش تستهدف انت بلاد فيها الشيوخ اكثر من الشباب، خص يكونوا الشباب كتار. واخا عندنا الشباب كتار، واش هاد الشباب مهتمين بهذا النوع ديال l'article اللي بغيت نبيع؟ لقيتهم انهم مهتمين بلاي ستيشن، كيلعبوا البلاي ستيشن، عزيز عليهم البلاي ستيشن. اذا هاد الناس عزيز عليهم البلاي ستيشن، اذا هاد l'accessoire اللي عندي ديال البلاي ستيشن هاد الناس غيبغيوه. واخا، اشنو هي الفئة العمرية من والى؟ مثلا لقيت ودي راه الفئة العمرية الكبيرة في هاد ال niche هادي كاينه من 18 عام حتى 27 عام ولا حتى 30 عام. ها دابا انا عرفت. واخا، هاد الفئة اللي من هاد العمر حتى لهاد العمر باش من وسائل التواصل الاجتماعي كتخدم به؟ حيت اخويا راه ما كاينش تيك توك وفيسبوك وسناب شات، ماشي كاع الدول تيخدموا بهذا الشيء. راه بلاد تلقى فيها فيسبوك هي اللي محيحه، وبلاد غتلقى فيها سناب شات، وبلاد غتلقى فيها تيك توك، وكل بلاد اش غادي تلقى فيها. فانا خصني نختار وسيلة او خصني نختار ال plateforme اللي غندير فيها ال ads بعنايه. انا ماشي غادي نمشي غنخلي واحد ال plateforme اللي هي populaire عندهم تمايا ونمشي نخدم بوحده اللي ماشي populaire. فبالتالي عاد تنقول واش غنخدم بتيك توك Ads ولا نخدم ب Ads ولا فيسبوك Ads ولا ندير ال ads في انستغرام ولا غندير ال ads في جوجل. من بعد تختار كل شيء الاخوان based على ال market research، على l'étude de marché. انا هاد الهضرة ما تنشوفش انا الناس بزاف تيهضر، ما عمرني سمعت، انا صراحة ما عمرني سمعت شي واحد ما كيركزوش على l'étude de marché. كيفاش دير l'étude de marché؟ راه l'étude de marché اللي عليها كل شيء. اما خويا ال ads، راه انت ملي غتلقى الفئة العمرية ديال من 18 ل 21 عام، في ال ads راه غتختار من 18 ل 21 عام. غتلقاها مثلا في ال interest ديالهم PS 5 وانت عندك هذه، غتختار في ال interest. راه العمدة ماشي على ال ads، هي ال ads مهم، حنا ما تنبخصوش، ولكن راه l'étude de marché اللي مهمه. راه ملي تيجي واحد الكاوري للمغرب وتيجي هنا يجلس واحد 3 شهور ولا 4 شهور قبل ما يفكر يدير شي projet، راه ماشي تيجي، راه تيجي باش يشوف اش غيدير، تيدير واحد l'étude de marché، اش ممكن يدار في هذا القنت. دابا نتوما ما شفتش انا كلشي تيهضر على، ما تتهضروش على شي حاجة سميتها l'étude de marché. راه خصك دير l'étude de marché اصاحبي، راه هي علاش كاينه العمده. تتسولوا على ال niche، تتبقاو تسولوني اش من niche، لا اش من niche اخويا؟ قلنا شي niche الله يرحم الوالد. سير دير étude de marché، دير étude de marché وتبان لك ال niche اللي غتخدم عليها.